قال حكومة ظل هي كمال طيبة مع ال groupe تاعو سواحلي، مش مستعدين ويخدموا تو محضرين. مثلا ببلاغه محضرين 37 كار تجوب الجمهورية ومحضرين برشا فلوس كي تشريوا الاصوات، بحيث النظام القديم وارد جدا باش يرجع بنسبة 90%. قبل قلت لك 3 ايام 4 ايام عيط لي واحد نعرفه من المستشارين، صاحبي هو، قال لي راهو فلان هذاك كمال طيف حاجته بيك. قال كي جاي يشرب حذايا، قلت له انا ما نمشيش. قلت قال هو عمل، هو جاب باشي، هو جاب الغنوشي، هو سير في الدنيا كله، سير في العالم. قال لي صاحبي، قلت له خويا ما نمشيش. قال علاش؟ قلت السببين اثنين. كيفاش نمشي؟ قلت له 100% وقتها كي نمشي ماشي في يسمعوا بي اللي مشيت. واكيد تلقاه باش يحضر وعنده autorité، مو شيطان، تلقاه يصورني كي يجي ندخل الدار ولا عرفش ندخل كذا، وربما يصورني باش مع السنة. donc حتى في فيسبوك يقول كذا خاين collabo. هذه ما تساعدنيش. ربما يصورني وما يستعملهاش، لكن هو العروض اللي عنده شكون اللي هو؟ شكون اللي يخدم؟ انا وراك انا كيما نقول في ال RCD déguisé، ما نخدمهاش الحكاية دي. و je regrette rien كي تنحيت اقاله. السيد كمال الطيف معنا، صباح النور سي كمال. صباح الخير. صباح الخير. مرحبا بك. معناتها ردة فعلك الأولى على الفيديو بعد ما تفرجت فيه؟ معناتها كي قال بيناتنا، معناتها برشا ناس قالوا هذاك دليل انه كلامه هذاك يعني معلوماته صحيحه، معناتها ما يحبش، خايف معناتها اي. لا، معلوماته ماهيش صحيحه. معلوماته كيفاش صحيحه؟ يعرفني هو السيد اللي يحكي عليه هذايا، قال عليه هذايا شو اسمه ساعة، قال سيناتور، هو مش سيناتور، كان شريك فريد بن علي في الحوات، هو في حلق الواد. انا معروف علي الحليلي، علي الحليوي صديقه، يقعد كل يوم وياه وكذا، وبرجدوا عليه هذا علي الحليوي هو صديقه. انا ساعة ما عندي به حتى علاقه. ما عرفوش. انت ما عندي به حتى علاقه. فهمني؟ تصور انت السيد هذايا مسؤول يقعد مع حوات. سي كمال الطيف، انت معناتها ممكن اللي معناتها برشا يعرفوا انك انسان ما تحبش المسؤوليات المباشره، تحب ديما تقعد في الخفاء. هذا علاش معناتها برشا معناتها صدقوا كلامه عليك انت اللي مازلت تحب تخدم في الخفاء معناتها. اي على عيب هو باش واحد يخدم بلاده؟ قل لي كان عيب اللي باش يخدم بلاده؟ عيب؟ قل لي، انا نخدم في بلادي، ما عنديش حتى مقابل راهو. كان هذايا مش عادي، ولا يجي يقول انا نظفت الداخليه، ايش عنده ما نظف الداخلية هو؟ هو ايش نظف الداخلية؟ هو نحى 43 على بعضه ولا بيهم العمدة ما حبش ينحيهم، هو ما حبش ينحي حامد زيد وما حبش ينحي نتاع اللي يكون العروسي الحبيبي.